السلام عليكم خوتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. معكم نعوم. اللي هذه اول مرة يشوفونا يشتركوا في القناة ويفعلوا الجرس. وغادي ان شاء الله اليوم ندورو الصابلي، تبعوا معنا. غادي نبداو الصابلي. غادي يخرج لك الصابلي هذا خفيف وهشيش وساهل، ما فيهش كاع مقادير بزاف، زعما ما فيهش استهلاك حوايج بزاف ولا صعبين ولا ساهل، يخرج هشيش الله يبارك ما شاء الله، ما يتكسر لك ما يتفتت لك، ما يخرج تحفة، يخرج طري وشباب، يخرج علامة. تبعي معايا البنات. غادي نبداو. ماركة تخدمي بها اختيارية، فلوريال ولا صول ولا لابيل ولا. انا غادي نخدم بالصول. عندنا 250 غرام، غادي نقلعو منها، عينك هي ميزانك، غادي نقلعو منها شوية كيما هاك على حساب 50 غرام ولا، وندورو الاخر. هاني قلعت منها شوية ودرت الاخر. عينك هي ميزانك. غادي نقطعوها باش ما تغبناش، باش تجينا ساهله في الخدمة. ندورو عليها كاس سكر glacé. ندورو عليها واحدة la vanille. عندك حبه بيض وصفار حبه تاع بيض. زودو ربع مغارف زيت، 1 2 3 4. ما غاديش كاع تلقاي مشاكل في هذا الصابلي، غادي يخرج لك علامة. قرصة ملح، ونزيدو 2 كيسان مايزينا. مايزينا غادي تخدمه لك، تخرج لك ذوق شباب، même في ال couleur تخرج لك couleur شباب، كي طيبيه تخرج لك couleur شباب. مايزينا دائما تخفف الكاطو، دائما الكاطو تاعك استخدمي فيه المايزينا باش تخففه لك. مارغرين لازم تكون درجة حرارة الغرفة، تكون يابسة. خلطنا المكونات تاعنا غاية اللي درناهم، وغادي نبداو نديرو الفرينة. البنات كلشي رانا منخلينه، انا منخلين المايزينا، منخلين الفرينة، منخلين سكر glace والخماره ثاني هي رانا منخلين كلشي منخلين. غادي نديرو الكاس الاول فرينه، تستهلكي على حسب الفرينة تاعك الا تشرب ولا لا. درنا كاس ورانا نزيدو. غادي نديرو الخميره الكيميائية، غادي نديرو مغرف صغيرة تاع قهوة. زادت العجينة جارية عندنا، غادي نزيدوها. درنا. هنا زوج كيسان. هاي طرية بزاف العجينة، غادي نزيدو شوية. ها هي البنات العجينة تاعنا، شوفوا كيفاش راهي دايرة، شوفوا كيفاش راهي طرية، شوفوا كيفاش راهي طرية. ها استهلكنا زوج كيسان ونص فرين. غادي نبداو نشكلوها. نديرلها بابي فين باش ما تيبسش. غادي ديري sachet normal العجينة تاعك على زوج وبداي تخدمي. نبداو نرقو فيها، ما ترقيهاش بزاف وما تغلظيهاش بزاف، ديريها moyenne. هذا الكبير هذا تاع صابلي، كيما تبغيش تشكليها، تشكليها دمعات، تشكليها هلالات، كيما بغيتي. غادي نغطسو في الفرينة باش ما تلصقناش ونخدم، ما يلصق لك في الطابع ما والو. شوفوا كي راني نطبع هكا ماهيش تلصق لي في الطابع، الطابع يخرج لك شباب وغاية. تشوفوا شوفوا السمك تاعها قداه. ها هو الصابلي تاعنا البنات، غادي نديروه في ال four، نشعلوه ليه لتحت ونقصو. ها هو البنات الكاطو تاعنا، الصابلي تاعنا كيفاش خرج، غير صفريه ما تفتت لنا ما والو، ما تغير الشكل تاعه ما والو. شوفوا الشكل تاعه الله يبارك، غير صفريه. وغادي نبداو نلصقوه بال confiture مع بعض. الحبة الاولى تاعنا. تقدري تشكليهم اشكال مزوقين من الفوق، ما تسحقيش كاع ديري لهم glaçage ولا تخلي شكل normal. ديري له شوية confiture، تغطسيه في كاوكاو ولا noix de coco ولا تزوقيه بالشيكولا ولا كيما تبغي. تبعوا معايا البنات، غادي نبداو ال glaçage تاعنا. غادي نسحقو 3 مغارف زيت، 1 2 3. غاديش كاع نستعملو البيض، غادي يجي طري ويجي شباب ويجي ما شاء الله. عندك 3 مغارف ماء زهر، 1 2 3، 3 مغارف حليب، 1 2 3. غادي نديرو عصرة تاع ليمون، غير عصرة، زوج قطاري ولا 3، حاجة قليلة تاع ليمون. نبداو نديرو في السكر glacé. السكر glacé عندنا نخليناه، غادي نبداو نزيدو. لازمك تكوني خفيفة في هذا ال glaçage خاطر يبس بالخف، ولا تكوني خفيفة. اللي بغات دير colorant ولا دير كاش حاجة، تنجمي ديري colorant ابيض ملون ابيض، ديريه تنخلي وديريه مع السوائل الكبار تخلطيه، ومن بعد تزيدي السكر glace. ولا بغيتي ثاني ديري couleur اخرى ثاني دبري راسك. انا غادي ندير ابيض. دركا غادي نبداو نخلطو به glacer الحبات تاعنا. خلوها شوية تشد روحها كيما هاك. شوفوا ال glaçage خلوه شوية، نروحو نقلاصو الحبة الزاوجه، ومن بعد كي يشوفوه شد روحه شدوا ال glaçage، ماشي يشد روحه كاع غاية شوية. ال glaçage عند وين يحكم روحه شوي، تشوفوه ما راهش يسيح، نبداو نزينوه. الا يكون طري ال glaçage ماشي يابس، غير باش الحبات هذو كلها الزرقين ما يهودولناش مع ال glaçage. الحلوة تاعنا هذه ما تهودش مع ال glaçage. نخلوهم في شباك كيما هكاك. ها هو البنات الكاطو تاعنا كلاصيناه، درنا له الحلوة الزرقاء. تقدري انتي ديري واش بغيتي، انا مخليناه ينشف، خلوه ينشف غاية، ومن بعد نديرو فيه les caissettes ونديرو فيه porte-manger باش يقعد لنا شباب وطري. ال glaçage هذا ما تخافوش منه البنات، ال glaçage هذا يقعد طري. تشوفوا كيفاش راه جاي، الله يبارك، يبري الله يبارك ان شاء الله. تقطع لك الصابلي هذا اللي درناه، يقطع لك 23 حبه. ها هو البنات الصابلي تاعنا كيفاش خرج، كيفاش ديكوريناه. شوفوا ال glaçage الله يبارك كيفاش راه خارج. ها هي حبه، شوفوا الله يبارك كيفاش راهي خارجه. glaçage ثقيل ويلمع وطري، خرج لك الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الجوانب راه قاعدين مطراسين كيما هما، ما ضاع لنا في ال traçage ما والو. شوفوا الجوانب كيفاش راهم دايرين، الطابع قاعد مشكل كما هو. ما تنساوش البنات تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ان شاء الله.